السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك حبيبي؟ هلا حبيبي. حبيبي السحب ام 50 دول اخوان موتوني. سحب ام 50؟ خمس سحبات ب 50. لو خمس سحبات، خمس. والعشر سحبات بيش؟ العشر سحبات ب 100. لا، خمس سحبات. خمس سحبات. اي والله، رحم الله والديك. والله موتوني اخوان. شوي خذ خذ خذ، احسن عليكم شوي، الحظ يقوى عندك. ان شاء الله. كل شيء ما يطلع عنه. لا يطلع. هاي وحده. شو اسوي بك اذا كل شيء ما طلع عنه وراح 50؟ ان شاء الله، ان شاء الله يطلع لك. هاي وحده. ان شاء الله يطلع لنا شيء. يلا يلا نتفاعل. اثنين، ثلاثة. هاي ثلاثة هسه عندنا. أربعة. أربعة، بعد لنا وحدة. خمسة. هاي خمسة، يلا. عندنا خمس سحبات. تعال أول وحدة. تعال أول وحدة. بسم الله الرحمن الرحيم. طقطقة أم الألوان. طقطقة أم الألوان؟ مو قوية. موجودة. لا هسه يطلع لنا ان شاء الله. كم وحدة مكتوب؟ هاي طقطقة أم الألوان. هاي وحدة، هاي اثنين. هاك افتح لك وحدة. افتح لك وحدة. يلا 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 يلا. شوف من ايش يطلع؟